اكبر منك، حد اكبر منك في العيلة، الام، الخالة، الجدة، الاخت، ماشي، مع امرأة يعني امرأة اكبر منك في العمر، بيحصل خلاف بينك وما بينها في شهر يناير، او انتوا بالفعل على خلاف، انتوا الاتنين. بس الحلو ان في زفول هنا ظهر ان في بداية صلح، وفي بداية كلام، في بداية تواصل، وبتنهوا الخلاف ده. عندك هتبتدي صداقات جديدة في شهر يناير، بشوفك بتكلم ناس جديدة، بتعمل صداقات جديدة، يمكن صداقات من برا البلد او من جوه البلد، بس في علاقات جديدة وصداقات جديدة بتدخل حياتك يا برج الاسد. في صلح مع، زي ما قلت لك، امرأة انت زعلان منها في العيلة، او من قرايبك، من اصدقائك، بتتصالح معاها. انت يعني عايز الصلح ده، او الطرف الاخر هو اللي عايز الصلح، هي اللي عايزة الصلح، او انت اللي عايز الصلح. في صلح، في صلح، في علاقات جديدة، وانت خليك هادي وخليك رايق، بلاش عند وبلاش قسوة وما في التعامل مع اللي حواليك، حتى لو اللي حواليك دول بيستفزوك بيضايقوك، خليك رايق في شهر يناير. على صعيد الصحة يا برج الأسد، على صعيد الصحة ما شاء الله صحتك هتكون كويسة، بس نجمك خفيف في شهر يناير، نجمك خفيف، يعني اي حاجة انت هتظهر بيها، او اي حاجة هتحققها او هتنجزها، او صورة هتنزلها، او اي حاجة من الحاجات دي، نجمك خفيف، العين عليك، يعني سهل ان انت تتحسد. تمام، في شهر يناير سهل ان انت تتحسد، سهل الحسد يأثر فيك، فانت حصن نفسك، ايا كان ديانتك ايه، مسلم، مسيحي، ايا كان ديانتك، حصن نفسك عن طريق الاذكار الدينية اللي انت بتقولها، او اي ايات دينية انت بتحفظ نفسك بيها من الحسد. بس صحتك هتكون متقلبة بين الصحة الجيدة، وبين في فترات هتلاقي نفسك تعبان، فخلي بالك من الفترات اللي هتلاقي فيها نفسك تعبان، الحق نفسك وحافظ على صحتك، يعني ايه، وروح لطبيب مثلا، او يعني انت هتكون الشهر ده في الصحة 50-50، نص نص، نص صحتك كويسة ونص صحتك شوية هتكون بتتعرض لتقلبات بسيطة، تقلبات بسيطة، محتاج بس توازن